وفينا نفس بعد هزيم بحنيني بدمي أفديك وروحي تنبت مجد هزيم الرعد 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 أبرق أرعد أبطالا وعدوك أنبلوان شاهوك بصوت الحق الهادي كهزيم الرعد بسيوف أقوى من نار عرفت كيف الرد ما هنت ولم تهني بل من أجلك طاب اشتد هزيم الرعد. نجحت الخطة التي رسمها شاهين ونفذها صخر وتاسكي لإيقاع الخلاف بين جادر وشقيقه جايان، وهكذا أصبح على روجينا وحدها مهمة القضاء على هزيم الرعد. روجينا، لم أعد أحتمل بقاء ذلك الولد الخائن على قيد الحياة. اقضي على هزيم الرعد من أجلي أنا. نعم، أخيرا حان دوري وعلي أن أفعل ذلك. هل ستقضين عليه يا روجينا؟ سأفعل من أجل وطني جوجو. أذكر أن هزيم الرعد كان تابعك المفضل ذات يوم، وأنت الوحيدة التي كنت تدافعين عنه دائما، لكنك لن تتهاوني أمامه هذه المرة، أليس كذلك؟ لماذا تحاول إهانتي يا جادر؟ سوف أخاطر بحياتي حين ألتقي هزيم في هذه المعركة الحاسمة، فكيف يمكنني أن أتهاون في أمر هام كهذا يا جادر؟ أنا آسف جدا يا روجينا، لم أكن أقصد التشكيك في إخلاصك. سأحرك الأسطول وأبدأ الهجوم في الغد. جيد، أتمنى لك التوفيق في المعركة. سأبذل جهدي للقضاء على هزيم. عندما التقيت هزيم لم أتخيل أنه سيكون خصمي ذات يوم. لقد حاولت تجنب قتاله طويلا، لكن يبدو أنه لا مفر من ذلك. منذ أن أبعدته عن الصراع في بوت وأرسلته إلى ناكيرو بدأت أحس باقتراب المواجهة. سيدتي القائدة، بعد قليل سوف نمر فوق مدينة بوت تماما. جيد، أظهرها لنا. حاضر. هنا بدأ كل شيء، وفي هذه المدينة. مع هذا لا أرغب في العودة إليها ثانية. سيدي، يبدو أن أسطولا كبيرا تقوده روجينا قد خرج من مدينة سايو قبل قليل. فهمت، لقد جاءت روجينا أخيرا. شاهين، اسمعني جيدا، اتركني أقاتلها كما يحلو لي. ماذا؟ ولكن يا سيدي، لم تشأ أن تترك صف جادر. دعوا أمرها لي، أريد أن أقاتلها وحدي. إذا كنت مصرا على هذا، قاتل كما تشاء. آسف يا شاهين. سيد شاهين؟ سأبقي لديك سرا. هل الأمر خطير؟ نعم، هزيم يريد أن يقود القتال وحده هذه المرة. هذا خطأ كبير. القائدة روجينا هي أخطر القواد العسكريين في تاريخ جوجو كلها. صحيح أن القائد هزيم بارع في القتال، لكنه... نعم، هذا صحيح. هزيم لا يستطيع أن ينتصر على روجينا الذكية وحده. إذن لماذا يفعل ذلك؟ هذا هو قراره الذي لن يتراجع عنه، ولهذا السبب أحتاج إلى مساعدتك. تفضل.
هذه المعركة سوف تقرر مصيرنا، بل مصير المجرة كلها، ويجب ألا نهزم. هل تفهم؟ فهمت سيدي. سمعت ما آخر خبر؟ لقد سجن جادر شقيقه جايا مخدوعا بالخطة الذكية التي وضعها أخي شاهين. جايا؟ إنه وزير جادر عقله المدبر. أخوك شاب ذكي، ما كان لهزيم أن يحقق انتصاراته لولاه. نعم، ذكي جدا. وقريبا سيقضي هو والقائد هزيم على جادر ويعودان منتصرين إلى ناكيرو. أيتها الآنسة، هنالك خبر عاجل. ما بك يا لان؟ هيا انهضي وأخبرينا ما الذي حدث. ما الأمر لان؟ وصلت رسالة عاجلة إلى سانغرا كوساي تقول إن شاهين سيغادر الصاعقة. ماذا تقولين؟ لا يمكن. مستحيل. هل ستغادرنا حقا يا سيد شاهين؟ نعم، ولكن نحن في حاجة إليك في هذا الوقت. إذا بقيت هنا فلن يستطيع هزيم الرعد أن يقاتل كما يحلو له. سأبقى بعيدا حتى تنتهي المعركة مع روجينا. آسف يا شاهين. هزيم، هيا قد معركة مشرفة وانتصر على روجينا. ما معنى هذا يا سانغرا كوساي؟ لا أدري. لماذا يغادر شاهين الصاعقة الآن ويعود إلى ناكيرو؟ ربما كان خائفا من المعركة المقبلة مع روجينا. لا تمزحي، أخي شاهين قوي ولا تخيفه معركة. لكن هذه المعركة حاسمة وتختلف كثيرا عن المعارك الصغيرة السابقة. هذا مستحيل. أنا أؤيد إيسين، ربما تكون هذه إحدى خطط السيد شاهين القتالية. هل تظن أن الهروب خطة يا سانغرا كوساي؟ لان توقفي عن هذا. لكن سانغرا كوساي، هل تتوقع أن تكون المعركة طويلة؟ لا أدري، لكن يمكنني القول إنها لن تكون معركة سهلة، فالقائدة روجينا هي أقوى قوات جوجو وتمتلك ذكاء حادا. هل ستهزم هزيم؟ لا أعرف، إنها معركة عنيفة بين قائدين يحترم أحدهما الآخر. أنا أحبها كثيرا، فهي أنقذتني من جادر عندما أعلن عصيانه. أتمنى ألا تصاب بأي مكروه. إنها معركة مزعجة، سيكون المنتصر فيها خاسرا. هل يمكنك أن تتخيلي ذلك سيموني؟ كل واحد منهما يقوم بواجبه، وهذا الواجب سيجعل أحدهما يقتل الآخر. هزيم، لابد أنك تشعر بحزن شديد، وكذلك الأمر عند روجينا. في هذه الأثناء وصل إلى الصاعقة رسول من جوجو يحمل إلى هزيم الرعد رسالة من روجينا. سيدي القائد هزيم، هذه رسالة لك من القائدة روجينا. ماذا؟ تتحداني؟ إلى هزيم الرعد، الحاكم العام لناكيرو، وإلى ضباطه جميعا، حان الوقت لنخوض معركة حاسمة، معركة تحدد المنتصر. سأخوضها بقوة كبيرة وبأمر من الإمبراطور جادر. سوف أقاتل بكل قوتي وأتحداك لنخوض معركة حتى الموت في منطقة بحر كينسو. من روجينا، نائب القائد العام لقوات جوجو. سيدي، نتمنى أن ترد على الرسالة. قبلت التحدي. أعرف أنني سأخوض هذه المعركة عاجلا أم آجلا، فلم المماطلة؟ سنخوض المعركة بكل قوتنا. هيا أيها الرجال الأبطال، هيا! هزيم الرعد كان يشعر منذ وقت طويل أن هذه المعركة لا بد منها، وأنه لم يعد من الممكن تأجيلها، لذا قبل التحدي وأمر قواته بالتحرك
أما على الجبهة المقابلة فكانت قوات جوجو على أتم استعداد، وقد استدعت روجينا 5 من أشهر القادة ليتولوا قيادة أسطولها: القائد هاكي، القائد أوسي، القائد بويو، القائد جيسو، القائد هوينكار. هؤلاء هم القادة الذين سيواجهون هزيم الرعد. إنهم أقوياء أشداء ويلقبون بالنمور ال5. سأخبركم بشيء واحد: لا تستهينوا بهزيم الرعد، إنه قائد قوي وذكي جدا. قاموا. حاضر. سيلتقي أسطولنا وأسطول الأعداء في منطقة بحر كينسو، وهناك ستجري المعركة الفاصلة بين القوتين. في بحر كينسو؟ ذلك المكان يشبه المحرقة. هذا المكان سيجعل المعركة أكثر إثارة. وفي ذلك المكان ستظهر القدرات الحقيقية لكل جيش. معك حق. إذن هيا جميعا إلى بحر كينسو. بانضمام النمور ال5 إلينا أصبحت قوتنا 90 سربا، أما قوة الأعداء فهي 18 سربا فقط. مع هذه القوة الكبيرة لن يستطيع هزيم أن يصمد طويلا، وليس لديه أي فرصة للنصر هذه المرة. نعم. إذن هيا يا هزيم، أرنا ما الذي يمكنك أن تفعله الآن. الأمر واضح، لقد استدعوا النمور ال5. إنهم آخر أمل لجوجو. ها؟ لم أسمع بهم من قبل. كانوا بعيدين عن الأحداث، فهم مكلفون بحراسة الأطراف البعيدة لجوجو، وهذا الأمر أكسبهم خشونة وصلابة. إنهم رجال أشداء. سيدي، زجت روجينا في المعركة أقوى الرجال وأشدهم في جوجو. هذا يعني أن القتال سيكون عنيفا. وميدان القتال حدثونا عنه. إنه مكان لاهب محاط ب7 شموس صغيرة. ماذا؟ 7 شموس؟ شدة الحرارة ستحرقنا جميعا. هذا سيجعل القتال أكثر صعوبة، وسيضيق ميدان المعركة. الأزرق هو أسطولنا، والأحمر هو أسطول الأعداء. بحسب المعلومات النمور ال5 سيكونون في المقدمة. كوين وكاوبو وشاوشينغ يهاجمون الفريق الأول للنمور ال5، وعندما يخترقون الصف المنيع تلحق بهم بقية السفن وتشن هجوما شاملا. تريد أن تكون المعركة مزيجا من الاقتحام والهجوم الشامل؟ نعم، سندمر قوتهم الرئيسية من الجولة الأولى. ما رأيك في هذه الخطة يا لينكسو؟ أعتقد أنها خطة ممتازة. حسنا، عودوا إلى مواقعكم واستعدوا لبدء المعركة. حاضر. أهلا كاجان. أخي، لقد اقتربت المعركة. سيلتقي هزيم وروجينا أخيرا ويقضي أحدهما على الآخر. إن لحظة الانتقام تقترب شيئا فشيئا يا سيمبي. نعم، لن تضيع دماء أخي التوأم جيمبي. سأنتقم له. نعم. بحر كينسو المحاط بشموس 7 محرقة حقيقية، وأية سفينة تبتعد عن الممرات الآمنة فيه ستذيبها الحرارة الشديدة. مكان خطير، علينا أن نتوخى الحذر. لا أحد يستطيع البقاء هنا طويلا. القائدة روجينا تخطط لحرب سريعة جدا. صحيح، أنت محق. ظهر العدو، الاتجاه 047. لقد وصلوا أخيرا. إلى القوة كلها، استعدوا للقتال. هيا! اقتربوا أيها النمور.
سنقضي على الأعداء. استعدوا للقتال. سنريهم قوة النمور الخمسة. سندمر سفنهم. هيا أيها الرجال، أطلقوا. أطلقوا النار. برقية عاجلة من القائد كاوبو، يقول إن قواته قد اشتبكت مع قوات النمور الخمسة. بدأت المعركة يا سيدي. كونوا مستعدين جميعا. استمر يا بني، قاتل بشجاعة. سوهي، الهدف هو سفينة القيادة، سنقتحمها ونقاتلهم بالسلاح الأبيض. حاضر. استمروا في الإطلاق. إنهم يحاولون اقتحام سفينتنا يا سيدي. يريدون القتال بالسلاح الأبيض. اخرجوا أيها النمور. هيا. أين النمور الخمسة؟ ابتعدوا. تقدم أنت. اتبعوني. أين يختبئ قائدكم؟ لا تسأل. انتظر. ها أنا هنا وأدعى القائد هاكي، فمن تكون أنت؟ أنا قائد الفرقة الهائجة كاوبو. لا شأن لي معك، لا أريد أن أقاتل إلا هزيم. لن تقاتله أبدا لأنني سأقضي عليك الآن. ماذا؟ أنت من أراد هذا، ابقوا جانبا. سأريك. قتلت واحدا من النمور الخمسة، إنه القائد هاكي. أسطول النمور الخمسة بدأ بالتراجع بعد أن قتل القائد هاكي. أبقى هزيم الرعد سربا واحدا لحماية الصاعقة، وأرسل بقية أسراب أسطوله لتطارد سفن النمور الخمسة وتقضي عليها. سيدي، النمور الخمسة يتراجعون، المعركة تجري لصالحنا. جيد، الحقوا بهم واقتلوهم. حسنا. أرجوك سيدي انتظر. ماذا هناك يا لينكسو؟ سيدي، أنت تركز قوة أسطولنا كلها على النمور الخمسة فقط. ما العيب في هذا؟ إنها فرصة مناسبة للقضاء عليهم. روجينا تغرينا بالركض خلف سفن النمور حتى تشتت قوتنا. يجب ألا يدفعنا نصرنا الأول إلى حركة طائشة. ماذا؟ العدو الذي يجب أن نركز قوتنا عليه هو القائدة روجينا وليس النمور الخمسة. العدو يندفع نحونا من اليسار. ماذا؟ مستحيل. هل يمكنكم تحديد السفينة التي تقود الهجوم؟ أجل، السفينة زمردة تقودها القائدة روجينا. ماذا؟ زمردة؟ لا يمكننا أن ندافع بسرب واحد فقط. هذا صحيح. لقد وقعت في الفخ. دائما متسرع ومتهور يا هزيم. كما توقعت يا سيدتي، حراسة الصاعقة ضعيفة جدا. هدفنا هو
هزيم الرعد لا تهتم إلا بالصاعقة. تقود روجينا بنفسها هجوما مباشرا على الصاعقة، سفينة قيادة قوات هزيم الرعد في بحر كينسو، حيث تلهب الشموس السبع المكان كله. ستجري معركة مأساوية بين هزيم الرعد وروجينا. بسيوف أقوى من نار عرفت